سي عبد المجيد، شنو السهريه الصباح اليوم؟ طبعا هذا فرحة كبيرة ياسر يقوم بها أبناء وبنات حركة نداء تونس، هذه الحركة العريقة اللي قامت بواجبها وأصبحت الأولى في المشهد السياسي بفضل تضحيات اللي قاموا بها أبناء حركة نداء تونس منذ أكثر من سنتين ونصف، وكانت بتضحيات منها جسيمة وجسيمة جدا. الفرحة عارمة. مبدئيا نقولوا اللي احنا نجحنا، وان شاء الله نواصل مسيرتنا نحو الافضل. في انتظار النتائج النهائيه. طبعا. الانتصار هذا شكون تهديه؟ الانتصار هذا نهديوه للشعب التونسي اللي ما كانش اللي قال الكلمة متاعه، وقال الكلمة متاعه قوية ضد الارهاب، والشعب التونسي اللي فهم انه حركة نداء تونس مش تدافع وتحافظ على المكاسب اللي حققها الشعب التونسي اكثر من 50 سنه. شكرا سيدي.